رحلة البحث عن الأمطار. وهذه السحابة اللي قلنا لكم ما قبلها، أبشركم والحمد لله زودنا على الخير خير. هذه ترش ونبي نمشي للرياض إن شاء الله الحين. وين راح المجرم؟ طشة السيكل الأولى. وسوقها صوب شيخنا طيب فعله جذب شعري لمدحه. حنا مع الامطار الزينه هذه استخرنا الله وقررنا نرجع لسامي بالقريم، ما احنا رايحين للرياض. امطار وخير. من هو الامير؟ الامير انا وانا ابو عبد الله. كفو. وش الاوامر؟ الأوامر رحلة من القصيم والأنبار. أجواء الغروب في البكيرية. ويا نايف ليه ترجعنا، يا نايف ما تخاف من الله. أخاف من الله وهاب لكن أنا أبو عبد الله. هلا بالسحاب تيرة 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 تيرة. هلا بالمطار. الله. شركم وصلنا المحطة وبنعبي بنزين 91 95 ديزل أي شيء. شوف هذا بينفجر الحين فيلم أمريكي. subscribe. like